okay بعرف انه هذا الفيديو لازم ينزل بعد ما احلى اشعاري، بس عندي اسباب. okay عندي اعذار. اول شيء عندي امتحانات هذا الاسبوع، فما كثير اروح الحلاق واضيع ساعتين من حياتي. اثنين انا كسول، تمام، وقت اجي المدرسة لازم انام او اقعد اصور او اقعد اشتغل او اقعد ادرس، فماني فاضي كمان عشان اضيع ساعتين من حياتي. ثلاثة واللي هو اهم سبب، ما معي فلوس عشان اروح الحلاق، فحط like عشان يصير معي فلوس. هلا الان بتفكر اذا حطيت like بصير عندي فلوس اكثر، بس انه حط like وخلينا نبدا المقطع. okay نقول بسم الله. اوه فانك، فانك ضرب سبايك، ضرب باز. سلاحف النينجا let's go. اوه شوف تطبيق، let's go. okay okay هذا اول شيء، شوف اول شيء كانوا power cubes، تمام، بعدين صاروا سبايك او جهاز سبايك، بعدين تحول لباز، باز واللي هو سحفي المفروض، وهذا سبلنتر. تعرف سبلنتر هذا كان الزعيم تبعهم بيكون جرذ، فهذا هو الفكرة كثير نار. الله كنت لك افكار بالتيك توك بس. كل في edit، كل في edit. okay انا بعرف انه بيكون في edit، شوف هاي الانوار والاشياء هاي بس ظابطة بشكل ترى. skin مع فانك، nice nice. ها ها هذا ال skin من جد هيك؟ wow ليش تعمل spin؟ okay ما بدي ما بدي. nice nice صار cute. ها اول شي بيعطيه stun وبشوف اذا حيصير صاحبه او لا. حيصير صاحبه؟ okay في حدا يغدر، انا بعرف في حدا يغدر. هو اصلا قاعد يعمل spin قبل، فالوضع مشكوك بامره. شكله روم، انا حاسس انه روم. صدقوني انا لو بعملها مش يطلع هيك شيء. انا بقول لكم ممكن اعمل مقطع طوله 10 دقائق، كل مرة بعملها حاكل damage او حيقتلني بس يخلص. لا تخلوني اعمل مثل هذا الفيديو، لا تخلوني اعمل. ثانيتين ثانية. اما عاد اما عاد، لا ترى ما هيك، لا لا وش بيسكر لك سبرود اخر شيء، ترى ما هيك. ترى اغلب الشخصيات ال season قوية مثل جيل حاليا، سير كمان لا بأس فيه، كوليت نص نص، يعني الشخصيات ما ميتة ابدا bro. لا اي كرو كرو اعطيه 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 easy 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 kills relax حلوة. دم 52. ادجار ما في قاعد يعمل spin، بس شكله حابب يشوف العالم متعارك. حتى لو كان روم انه يقدر يتلف هذا البيض. لا ترى GG GG لازم اعمل ادجار، مستحيل مستحيل. مو يعني اكيد ما يحطها. بابا جي بابا جي بابا جي اكس بوكس سيريس اكس بابا جي. الحمد لله خلص الترند، الحمد لله خلص الترند الحمد لله. مين الاخ؟ مين الاخ؟ مين الاخ؟ مين الاخ؟ مين الشاب؟ هلا فهمت. هذا هذا عم يقارن الشخصيات المقترحة على الشركة والشركة اخذت الشخصية ولا عملت شخصية جديدة. هذا ايش؟ ولا ترى فكرتهم cringe. شمعة هذا اخو باز بيكون ممكن تيجي هيك فكرة، بس يعني لا تقارنوا ايف، ترى ايف شخصية كثير حلوة وفكرتها كانت حلوة. هي بولا؟ okay هذا الترند حتى بولا يا اخي بيجيبني براول كيف تمشي بالترند بالتيك توك، تمام؟ في ترند بالتيك توك تلاقيها صارت تمشي معه، ما في ترند بالتيك توك ما بتمشي، يعني هي تعبانة على هذا الشيء. 21 لا damage 19 19 19 صح؟ 99 dude يا اله ال damage رقم السوبر كلها. هذا اهله كلهم داعين له، هذا قاعد يلعب هو صايم رمضان، مصلي الفجر ومصلي ليش ومصلي كل صلواته. خالي يا ابوي ايش قاعد تعمل؟ فاهم حاجة غلط، غلط. بكره بكره شباب بس كبار، تمام، بس اكبر واتجوز حاعملكم فيديو لعبة براول ستارز انا بالعرس. اوه كل شيء اسود الصوت. هاي بي هاي بي. okay dude، لا لا انا فكرتك cute، cute. لا مليون squid قاعدين ياكلوا damage. okay. ها ها حدا يشرح هذا الفيديو، حدا يشرح الفيديو. حاسس انه في فكرة عميقة، بس نفس الوقت ما في فكرة عميقة. اما اوه راح يا حرام يا حرام، شفت دمه شو كيف قاعد. انا gold gold هذا ليش gold تحت اعمى؟ gold تحت تحسه نينجاوي من فوق لؤي. okay الفيديو بعرض. أمان المونتاج كثير رهيب. المونتاج بيعطيك طاقة كأنك تتذكر الماضي تبع براول. حط لك الماضي كله، حط لك الماضي كله ببراول بهذا الفيديو. Mind your language. اما عاد ايف، ايف يا cringy، ايف ايف يا cringy. صدقوني اي شخص رفع ايف وقاعد يلعب ايف كثير و cringy، ومنهم موست. اوه هذه جولي VGX، let's go. انا بحب لعبة جولي. روح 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 جولي روح. okay ما بيعرف انه هون، ما بيعرف انه هون، بس باز لو عطاه stun حيموت، باز لو عطاه stun حيموت. صح صح صح. اوه جاز، حطت جاز بياخذ عليه مليون نقطة، حطت جاز كتير OP. timing يا اخي، يا اخي التوقيت كتير رهيب. All's my enemy, everybody wants to be my enemy. okay الفيديو حلو تمام، بس ما بدي رح الاغنية لانه عليه copyright. هوب يا اخي لا تصير cringe، لا حول ولا قوة. اوه اغنية عربية. جوا قلبي معنك قد ايه، معني معني قد ايه، حضني حبك. okay تمام. اي وي wow wow، ليش في شبه؟ ليش في شبه؟ والله في شبه، شوف والله تشبه اكثر شيء يمكن تشبه شمشون. اول شيء انها صغيرة، ثاني شيء انه لونها اخضر. السكين ابو كلب ما تحسوا هيك؟ افكتاته حلوة بس اخي من برا ما عجبني. قاعد يفتح عرض ما شاء الله، ايده ما اقدر نشوف منه شيء. عاش ايدك bro. اوه اثنين okay طيب. يا الله اكره الكرنجين الموجودين بالتيك توك، تمام اكرههم والله اكرههم. ليش قاعد يعمل هيك؟ مات مات. ترى واضح انه room، انه بتلاقي صار ينط بينك ويحاول يقتله ومش عارف ايش وزي cringe، بس هو حتى حيموت يعني. هذا والله aim ه نفس aim ي، والله aim ه نفس aim ي. let's go let's go. Загрузка начинается заново. let's go. شوف كيف زبطينا وينعاد الفيديو كانه كانك هلا هذا الفيديو. شوف شوف وصلك لهناك. تاخذ teleport. والله رهيب، والله رهيب. فضيحة نينجاوي. ها ها ها، ليش انا بالتيك توك شباب؟ ليش انا موجود هون؟ ليش صورتي هناك؟ ليش الفيديو تبعي هون؟ فضيحة نينجاوي لا تشوف موضوع مزح. okay okay، في فضيحة معقول من جد؟ معقول انا كسبب بالفيديو بالغلط؟ خلينا نشيك. let's go. لا ترى نيتكم وسخة، والله نيتكم وسخة. التيس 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 والله التيس. شباب خير خير. كم شخص شايف الفيديو؟ كم شخص شايف الفيديو؟ 8442 شخص. هلا لو شيك على اليوتيوب وكتب نينجاوي حيقعد يسبني اني قاعد بسب هذا الفيديو. ترى عيب، ترى عيب. okay تفاجأت انا موجود اي نفسي بالتيك توك. اجل يا شباب هذا كان فيديو اليوم. ليش زقفت؟ ترى التسقيف اول شيء. اجل هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو شباب. انا بصدق كثير فيديو تيك توك، احسه كثير حلوين هيك، نستمتع شوي ونشوف شيء على ال social media وتبع تيك توك.